الفرد. للمجموعة. قاعدة أساسية تتميز بها مملكة النحل، فكل نحلة وهبت حياتها للبحث عن رحيق زهرة ساهمت بعملها في إنتاج الخلية المتواصل للعسل. ومثلما النحلة تعمل، نحن نعمل. نحن نعمل لنقدم الأفضل، نعمل لنقدم الأرقى، لنقدم لكم تحفة معمارية. نحن الشركة المتحدة للتنمية. عندنا جزيرة اللؤلؤة. اللؤلؤة تقريبا انتهت على الأقل في الجزء اللي يخص المتحدة للتنمية. فاليوم جزيرة اللؤلؤة متكاملة، فيها كل المنشآت، وتشمل حتى المرافق الصحية الخدمية من ناحية الحكومة حتى، والمدرسة، المحلات التجارية، المطاعم، المكاتب، والسكن أكيد في هالشيء، والأماكن الترفيهية فيها. وفي نفس الوقت دخلت على الخط جزيرة جيوان اللي هي أصلا مكملة لجزيرة اللؤلؤة. فكرة جزيرة جيوان في الأساس هي الجزيرة كانت تستخدم كهب أو لوجيستيك اريا لإنشاء جزيرة اللؤلؤة. فكان المفترض أن على الانتهاء من جزيرة اللؤلؤة أن نشيل الجزيرة هذه، لكن شفنا أن بدل ما نشيل الجزيرة وتعتبر توتال ويست في النهاية، أن ممكن نحن نستفيد منها، والشركة تطلع منها أرباح، والمستثمرين أيضا يستفيدوا منها على اللونج ران، وتكون تدخل في البزنس بلان، خطة الأعمال اللي عندنا الخمسية. ومن خلال مشروع جزيرة جيوان عملنا يوما تلو الآخر على تصميم تحفة فنية معمارية، بحيث تكون القلب النابض للجزيرة ومحل استقطاب للزوار طوال العام. فجاءت الفكرة بأن يكون الممشى مكيفاً، بحيث يمكن التمتع بمرافق الممشى في جميع فترات فصول السنة. يعني أن عندنا تحديات أخرى، شلون تخليه مكيف وفي نفس الوقت ما تخليه كشكل صناعي، لا لازم تحط له إضافات ثانية على أساس تبين هالتبريد، شلون طالع لطيف يلطف المكان، وفي نفس الوقت شلون تحف الكريستال شيدز اللي معاه بأشياء طبيعية وإنارة واللون نفسه والأشكال النهائية. ولأن توجه الشركة المتحدة للتنمية هو تحقيق الاستدامة بمشاريعها، كانت الخطوة الأولى عند المصممين في العمل على تصميم يساهم في ترشيد استهلاك الطاقة والتقليل من بصمة الانبعاث الكربوني. فحرصوا على أن يتكون ممشى الكريستال من 15 مبنى مصفوفة بطريقة تسمح بمرور التيارات الهوائية من خلالها. هذا الأمر يساهم في خفض درجة حرارة الممشى، وبالتالي تقليل الحاجة لتشغيل التكييف واستهلاك الكهرباء. يعني جاي على شكل عندنا التيار الهواء يجي من هالمنطقة، منطقة ضيقة، وبعدين يدخل في هالمكان. فتم مراعاة هالشيء طبعا أثناء التصميم في أي تصاميم احنا نقدمها، وبالذات احنا طبقناها في جزيرة جيوان وفي ممشى الكريستال. الخطوة الثانية في التصميم كانت في إيجاد حل لمعضلة درجات الحرارة المرتفعة في فصل الصيف، حيث تتعدى درجة حرارة المناخ الخارجي في بعض الأحيان 50 درجة مئوية.
بالتالي كان لابد للمصممين أن يعملوا على توزيع مجاري هواء مدمجة بطريقة تسمح لتدوير الهواء المكيف في مساحة تقارب 36 ألف متر مكعب، بحيث تحيط برواد الممشى من جميع الاتجاهات. نقلل استخدام التكييف، وهذا طبعا واحدة من الشغلات الرئيسية اللي هي الافشنسي، بحيث ان ما نستخدم تكييف بشكل كبير. فتم مراعاة تصميم المباني والممشى نفسه بحيث انه يعني يتماشى مع هذه الخطة. ولأن لكل تفصيلة أهميتها، وجب تنفيذ مظلات المشروع بأدق المعايير وبأسرع وقت. فتم اختيار المصانع التي تقدم أكفأ جودة بأعلى المقاييس، إضافة لقرب موقعها الاستراتيجي من المشروع لتوفير السهولة والسرعة في التسليم. احنا هني في مصنع الكويت، هذه بالنسبة لي السفرة الرابعة والخامسة. احنا نقوم بهالسفرات لزيارة المصنع، نتأكد شغلتين: شغلة ان التصنيع يتم حسب الجودة اللي احنا طالبينها، وان العمل ماشي بسيستم. ثاني شيء طبعا احنا يهمنا جدا الجدول الزمني للمشروع، وان لازم هذه تخلص القطع هذه وتنشحن لجوان وتتركب على حسب البرنامج اللي وضعناه من بداية المشروع. احنا اليوم دخلنا في مشروع مع شركة UDC المتحدة للتنمية، وخاصة أنها شركة جاية من بلد عزيز علينا مثل قطر. نبي نسمع من الأخوان، من مدير المشروع، من الجماعة كلهم هني المهندسين، وين وصلنا؟ احنا من البداية استوردنا ماكينة متخصصة في تقطيع البايبات مخصوصة لهذا المشروع. ما بيجي ابدا شيء اسمه تيبرد كولوم او تيبرد بايب، هذا كله نحن مصنعينه هون. الشغل تبعنا اسمه كريستال ووك واي، كناية عن حوالي 45 شجرة معمولين من حديد. الشجرة حجمها ضخم، والشجرة تقريبا وزنها 12 طن. ال 45 شجرة هول تقريبا وزنهم الإجمالي حوالي 1000 طن حديد خام، اوكي، وبيمتدوا على مساحة 6400 متر مربع بالجزيرة. يعني التحفة المعمارية مثل ما قلنا معقدة. تم الاجتماع مع مدير عام الشركة ومع الفريق المختص. طبعا أخذنا جولة في الورشة مع فريق شركة ركب وزملائي، بس تأكد أن الأعمال ماشية، وأنه راح إن شاء الله يتم شحن الهيكل في الوقت المتفق عليه، والأمور ماشية يعني على حسب الاتفاق. 670 متر مربع هذه تشيل فوق. طبعا ما كان عندي كل الانطباع اللي موجود عندي، عبارة عن تصاميم وصور موجودة ورندرز، لكن يوم جيت المصنع شفت الحجم العمل اللي قاعد يصير وحجم القطع هذه. يعني الصراحة ما توقعت ان الهيكل يعني راح يكون يعني شكل مبهر وتحفة معمارية، ويعني قبل ما تركب صراحة. المشروع بيتكون من أشكال مختلفة في شكل ثلاثي رباعي خماسي سداسي. الشكل الموجود معانا ده دلوقتي هو أكتر شكل معقد هندسياً، لأنه بيتكون من 6 كعان. يتم عمل الأكواع الرئيسية للمظلة من خلال تقسيمها بالتساوي على كامل استدارة العمود الأساسي، مع الأخذ بالاعتبار اختلاف زاوية ميلان كل كوع. ثم يتم اللحام من الداخل لتلافي أي تغير في ميلان الكوع نتيجة الحرارة العالية. ثم يأتي دور قسم الجودة لاختبار واعتماد القياسات والأبعاد. بعد ذلك يتم التدعيم من خلال اللحام الخارجي. المرحلة الثانية يتم فيها لحام مجموعة الأكواع مع العمود الأساسي وقاعدة العمود، مع الحرص على ضبط استقامة القطع مع العمود. لسهولة التركيب هناك في الموقع لازم المسافات دي كلها تكون مظبوطة ومظبوطة مع الأجساد بتاعة الكوع.
ثالث مرحلة هي عمل الأفرع لكي يتسنى لاحقاً في الموقع وصلها ولحامها بأكواع العمود. بعد تركيب الأفرع يتم تركيب وصلة ثلاثية الأضلاع بحيث تبدو كتفرعات ناشئة من الفرع الرئيسي، وفي نفس الوقت تعمل كحامل للإطارات سداسية الشكل والتي تعمل كقاعدة لتثبيت زجاج المظلات. يتكون كل شكل سداسي من إطارين متعرجين متصلين ببعضهما، ومن ثم يتم تثبيت إما الشبكة أو اللوح الزجاجي أعلاهما. في منطقة الفرز يتم تجميع الآلاف من القطع، مما يشكل احتمالية كبيرة لورود الأخطاء عند اختيار القطع في عملية التركيب. ولتلافي حصول تلك الأخطاء يتم اتباع آلية لفرز القطع والتأكد من اختيار القطع الصحيحة عند التركيب. عندنا نقدر نقول آلاف القطع أو مئات القطع موجودة تتكون منها المظلات هذه، فاضطرينا أن لازم نحط كود معين يقدر يربط كل شيء ببعضه. في مرحلة التصميم تم بدقة شديدة عمل رمز رقمي لكل قطعة تم تصميمها، وعند التنفيذ يحرص فريق العمل على حفر تلك الرموز الرقمية على القطع حتى لا تكون هناك أي أخطاء في مرحلة التركيب. ايوه، من تسوي سكان يطلع لك وين موقعها بالمخطط. شوف اسم المشروع، ايه ولا الباركود هذه كل اسمبلي اسمه مارك، فهذا 29B6 هذا رقم يونيك بس حق الاسمبلي. هذا الاسمبلي اللي تحته لو تشوف B2 يسوي له سكان. اي نعم. هذا بعدين وين يروح يا يبا؟ يفتح له المخطط داخل. شوف يفتح له القطعه هذه وين تركب. شوفها. اي اوكي. بعدين تمشي في نفس البروسيس لين اخر مرحله في المصنع اللي هي مرحله ساند بلاستنج والتهيئه للصبغ. يتم إزالة شوائب اللحام وسنفرة أسطح القطع وتنعيمها. كما ويتم التأكد من سماكة الهيكل الحديدي لضمان متانته. وفي النهاية يتم تجميع القطع وترتيبها تمهيداً لإدخالها الفرن وبدء طلاء الأساس. Right now we are in ALSE engineering workshop. In this facility we are doing fabrication of the steel substructure, aluminium elements, perforated ceiling and for concladding. All this we are preparing here in this workshop to be ready and dispatched for the site installation. يتم في هذه الورشة صناعة قطع الألمنيوم للإكسسوارات التجميلية التي يتم تركيبها على المظلات، مثل العوارض الحاملة للإضاءات المخفية وقوالب إضاءات الأسقف وألواح فتحات التكييف والأغطية المخروطية الخافية للأجهزة الإلكترونية. So this is perforated aluminium sheet, laser cut, and we are welding with the frame, and this will be the end product after painting. We will deliver site and install on site.
بعد ثني العوارض الحديدية وتشكيل قطر الدائرة كمرحلة أولى، يتم رفع الهيكل الحديدي، وذلك لعمل مساند الظهر وفرش ألواح الألمنيوم لتغطية الهيكل الحديدي. المرحلة الأخيرة لصناعة المقاعد هي من خلال التأكد من قياسات الخشب، ومن ثم إرسالها للطلاء تمهيداً لتركيبها في الموقع. يتم تغليف القطع وترتيبها تمهيداً لشحنها للموقع، حيث تحتاج كل مظلة لشاحنتين حتى يتم نقلها عبر الحدود البرية. بما انه مش نحن اللي عم نركب، اوكي سو ما في مجال للخطأ، لازم تروح الشغله بيرفكت، يعني ما فيني احط برانش بمكان برانش ثاني، كل واحد وله ارقام ماتشنج مثل البازل يعني، او مثل الليجو. 10 أيام، يعني عقب أسبوعين هاي تشوفها في الدوحة إن شاء الله. تحتاج التركيبات في الموقع العمل على مناوبتين نهارية وليلية، وذلك لكي يتسنى تنفيذ الأعمال طوال فترات اليوم والتمكن من الانتهاء منها بأسرع وقت. Right now we are installing column 34 branches. Next we will do column 35 branch installation. We can go close to see there. يستغرق تركيب كل قطعة من ساعة إلى ساعتين، حيث يتم لحام القطعة بعد تثبيتها على 3 مراحل إلى أن يتم التأكد من استقرارها، ومن ثم فكها عن الرافعة. The challenges we face here to bring such a crane, such a mobile crane over this location. We are facing the problem especially in the middle area. When we see the plan, these are the middle areas where we don't have any access to install our structures. In order to avoid to clash with any structure or anything, we have a sequence of work. We planned in a sequence of work. All 3 directions we approach from the road. The middle start from one by one we are covering the area. ولاستيعاب العدد الكبير من السكان الذين من المتوقع أن يصل عددهم ل3500 ساكن، إضافة لعدد زوار الممشى الذي من المتوقع أن يصل عددهم ل10,000 زائر يومياً. تم عمل أطول سرداب مواقف متصل للسيارات في دولة قطر بمساحة 61,000 متر مربع، وتستوعب إجمالية 1442 موقفاً للسيارات، إضافة لعدد 15 منطقة مؤدية للمباني السكنية و7 مناطق مؤدية للممشى والمحلات التجارية. تم تصميم السرداب بحيث يكون هناك توزيع متساو لحركة سير المرور، وذلك من خلال 3 منحدرات لدخول المركبات و3 منحدرات أخرى للخروج. طبعا العمال كلهم بيلتزموا بالمعدات الحماية الشخصية زي ما شايفين، من القفازات وهاي الأمور اللي تتعلق بالأعمال حقتهم، وبتتنقل المواد من مكان إلى آخر بشكل آمن. My friend, you need to remove the wire. Yeah, keep it clear. من أهم متطلبات المشروع الالتزام باللوحات والعلامات الإرشادية، إضافة لطرق الوقاية من الأمراض المعدية والحشرات. الحمد لله بفضل الله تعالى وصلنا ل20 مليون ساعة عمل سالمة بدون أي إصابات، الحمد لله بجزيرة جيوان، وهذا بفضل العمل السليم أو الآمن اللي يقوم فيه العمال
وبرضه من جميع من ساهموا بهذا العمل الجبار. تتسارع الوتيرة من خلال العمل على مدار الساعة، وذلك للحاق بجدول العمل وتسليمه في الوقت المحدد، مع المحافظة على جودة العمل والاهتمام بأدق التفاصيل. هذا للبينت، حاليا شغالين على عملية الدهان، فعشان الدهان عشان الغبرة، عشان ما يتغبروا، عشان الدهان ما يطير يطلع لبرا، فهلا عملية البريبير بالنسبة للبينتنج. فلما نوصل لأي مرحلة زي دي لازم نسكره كله من برا، نغطيه على اساس انه يتم عمليه البينتنج. لدهان الهياكل الحديدية تم العمل على ابتكار لون صنع خصيصاً لمظلات ممشى الكريستال، سمي بلون جيوان. تتكون مظلات الممشى من 417 إطاراً سداسي، ويتكون كل سداسي من لوحين زجاجيين، أي بإجمالي 834 لوح زجاجي. يحتوي اللوح على 3 طبقات زجاجية، ويبلغ وزنه حوالي نصف طن. معدل تركيب الألواح يصل إلى 26 لوح كل 10 ساعات. In 2.5 hours, we almost complete 2 parts of column, 3 branches, and 3 glass. We are working multiple team in 2 shifts. Now, second shift will come and we lift this second part of the column 20. صراحة يعني واحدة من الفيري يونيك ستراكشر الكريستال شيد يعني هنا، وله دور فعال. الدور اللي له مش فقط جمالي، الدور الموجود له للاستدامة نفسها في المناطق. زي ما بنعرف الخليج كتير حار في نص الصيف، فواحدة من الشغلات اللي احنا أخذناها بعين الاعتبار كيفية تكييف هذه المناطق. يتم تركيب مكائن التكييف ووصلها مع أجهزة التحكم المتواجدة في السرداب، حيث يحتاج المشروع لأكثر من 220 وحدة تكييف، وذلك بهدف توفير مساحة مكيفة كافية لحوالي 36 ألف متر مكعب، وبمتوسط درجة حرارة 25 درجة مئوية في فترة الذروة بفصل الصيف. كما يتم التركيز على عزل صوت التكييف من خلال مخمدات الصوت، وذلك لراحة رواد الممشى. العمل على تنظيف المكان وتهيئته لابتداء مرحلة تبليط الممشى، حيث تتم عملية التبليط على أكثر من مرحلة، بداية من مرحلة قياس المناسيب لضمان عدم تجمع المياه، ومن ثم مرحلة دهان البلاطات بطبقة عازلة لحمايتها من العوامل الجوية، والمرحلة النهائية في رصف البلاطات حسب الشكل المتبع في التصميم. بنقول عليها دراي فاونتنج، اللي هي عبارة حتكون في حوالي 18 نزل بتطلع مي على ارتفاع 1.20 متر، وعليها لايت فيكشر حتكون على نفس مستوى الأرضية، وحتكون عليها الدرينج بنفس المنطقة. وبالقرب من النافورة يتم التأسيس لمنصة المجسمات الكريستالية، وهي عبارة عن مجسمات كريستالية مصغرة لمشاريع الشركة المتحدة للتنمية. من الأرض حيكون ارتفاع 90 سم للبيس. هاي حيكون فيها مجسمات من الكريستال للإنجازات UDC المتحدة. أي ممكن الناس تشوف جمالية الكريستال، وفيها إضاءات، فهي حتكون موجودة بهاي المنطقة بجنب الفاونتن. يتم تمديد الأسلاك من أسفل الأعمدة إلى الأعلى،
وربطها ببعضها، حيث يقوم المشرفون على المشروع بالتنسيق بين المقاولين لكي يتسنى للمقاول الآخر تركيب الإضاءة ووصلها بالأسلاك. بعد الانتهاء من تسليك التمديدات الكهربائية من أسفل المظلات إلى الأعلى، يتم تركيب الإضاءة بطريقة مدمجة مخفية لتتناسق مع التصميم الجمالي للمظلة. ومن ثم يتم ربط النظام الصوتي أسفل الأعمدة المكون من 3 سماعات لكل مظلة، أي بمجموع 135 سماعة. وأيضاً أجهزة الجيل الخامس لتعزيز الاتصال اللاسلكي بشبكة الإنترنت. The signal actually, we are just checking, this is a Wi-Fi inspector. We are opening this one. These are the 2 access points which is configured here. This is the one which I run nearby that area. Yes. Before we were getting less signals. Exactly. After we switch on that area also we got a very good signal. Okay. So it's a good coverage across the area. Yeah. Okay. It's a mesh coverage. So it's pass. It's a pass. يتم إضافة اللمسات الجمالية النهائية من خلال تركيب أجزاء القمع ال4 لإخفاء الأجهزة والسماعات وتركيب إضاءة أعمدة المظلة. الأرضيات الكريستالية هي عبارة عن صناديق تحتوي على تصاميم عصرية لأعمال فنية مصنوعة من أجود قطع الكريستال. يتم التأكد من تنظيف الصندوق ومسح الزجاج. بعدها تبدأ عملية العزل. تستغرق عملية العزل ما بين 48 إلى 72 ساعة، وبغض النظر عن الطبقة الإسمنتية العازلة عن المياه للحفاظ على الأرضية، أيضاً تم الاهتمام بعمل الميلان. فإحنا عطينا ميلان أفقي وميلان عمودي بحيث أنه تتدفق المياه وتوصل المياه بعد فترة إلى نقطة تجمع المياه، سواء كانت في شبكة الصرف أو في غيره. أول الصناديق اللي رح تركب عنا اليوم هي صندوق رقم 33 و34 وصندوق رقم 11. حغير بالاورينتيشن تبع البلاط. هي بالنسبه للمنطقه كلها هي عباره عن بس كريزي انت لازم تشوفها كونتينيوس، يعني تشوفها كأنها قطعه واحده مكمله. الشيء الحلو انه كلهم واقعين على الكريزي باترن، فايت ويل نوت كاتش باي داي. في كلوث بس خله يسوي دراي يمسح الماء. جيت كلوث وي نيد يمسح الماء اللي على الحديد. كلين ذا ستيل. جيت كلوث كده السلوب كده طارق السلوب هالشكل، السلوب ذيس سايد. من أكبر التحديات التي واجهت فريق العمل هو اختبارات عزل الصناديق، حيث قام الفريق بعمل العديد من الخطط والاختبارات للتأكد من العزل. الاختبار الحقيقي ده هيبقى كمان سيل، فالمايه مش هتدخل هنا المايه بتدخل للوحده من تحت. أخيراً نجحت الطبقة العازلة في الاختبار. بعد الانتهاء من تركيب الأقماع، تأتي الخطوة الأخيرة لمظلة الممشى.
تتمثل المرحلة الأخيرة لاكتمال المظلة من خلال تركيب مقاعد الجلوس حول العمود، بحيث تحيط قاعدة المقعد بقاعدة العمود. وبهذا التصميم يتم إخفاء التمديدات الكهربائية وممرات التكييف الموجودة أسفل العمود بطريقة تسمح بفك وتركيب المقاعد بسهولة في حالة الحاجة لعمل الصيانة الدورية. الدقة في التنفيذ حسب المعايير المطلوبة هي السمة الأساسية في مشروع مظلات ممشى الكريستال. The lighting control system contains the latest state-of-the-art pixel mapping technology. Since that we have nearly 3,000 lighting fixtures split into 3 plots of the area, we need a very robust and a very versatile system, which is a matrix program. This is a small demo for the lighting control system. As you can see, we can map each and every fixtures individually. يتم التحكم بنظام الإضاءة والصوت بشكل مدمج من خلال جهاز خاص، مما يتيح المجال لعمل سيناريوهات ضوئية لا نهائية. تم الانتهاء من تركيب دكتات الهواء ومخارج الهواء أيضاً. الشغل اللي الباقي الحين هو تركيب عوازل الصوت مع الكفر الخارجي. بمجرد تركيب الغطاء الخارجي لمكائن التكييف يكون قد تم الانتهاء من أعمال التكييف، ويصبح الممشى جاهزاً لاستقبال الزوار. انه نعيد توجيه الهواء حسب المتطلب، حسب الاجواء. مثلا ممكن في ريح من اتجاه الغرب او من الشمال، ممكن نحن نحاول انه نوجهها بحيث انه تكون مناسبه للريح وتحقق درجه الحراره المطلوبه بالمكان المكيف. تحفة معمارية والكل راح يكون موجود في هذا المكان، وبالأخص السكان اللي ساكنين في هذه المنطقة، ال 15 مبنى اللي هم 586 شقة وحدة سكنية. أغلبية اللي راح تاخذ شقق ممكن تكون أجانب وممكن تكون قطريين في نفس الوقت. بعض الشقق الناس اللي يستخدمونها تكون للعطلات الأسبوعية والعطلات الصيفية لغرض الترفيه، عطلة صيفية. أما المستثمرين اللي كثير منهم اللي نشوفهم لا يكونوا فعلا متواجدين في الدوحة، وبعضهم يقومون يمكن يبيعونها حتى في النهاية إذا اكتشفوا مردود عالي عليها. يبلغ عدد مظلات ممشى الكريستال 45 مظلة، توفر مساحة 14,000 متر مربع من المساحات المظللة. اللي سويناه إن حملات ترويجية خلال كانت في الدوحة وبعضها كانت برا. الحملات اللي قمنا فيها بتسويق المشروع وجدنا عدد كثير من الناس فعلا مهتمين بشراء وتأجير الوحدات السكنية. بحكم موقع الممشى في جزيرة ديوان راح يكون القلب النابض لجزيرة ديوان. الرؤية أن هذا المشروع يستقطب يومياً أكثر من 10,000 زائر، بالإضافة إلى السكان الموجودين في هذه المنطقة. جزيرة منفصلة بنفسها، مواقف كاملة بتكون تحت الأرض، فالحركة الانسيابية بتكون جداً جميلة فيها وجداً سلسة. كما ويعتبر المشروع أحد المشاريع الحديثة المستدامة، والتي تعتمد على أنظمة الحلول الذكية لدعم ترشيد استخدام الطاقة.
كلمسة جمالية نهائية. وعلى مدار شهرين قام الفريق بالتنسيق والتخطيط استعداداً لاستقبال شحنتين تم طلب تصنيعهما خصيصاً لممشى الكريستال. دلوقتي بنعمل اون باك لكل ساعه وبنحضر التولز للتركيب، نتاكد ان كل شيء تمام وكل حاجه ما فيهاش اي دامجز. استغرقت صناعة الساعات فترة 2 من العمل، كما وتحتوي كل ساعة على عدد أكثر من 40,000 قطعة كريستال تمت صناعتها يدوياً وقصها وصقلها بدقة شديدة وبقياسات متماثلة لتجنب إعطاء انكسارات ضوئية مختلفة قد تؤدي إلى إيهام العين بوجود فراغات في الشكل العام للساعة. هذه جاية كذي، يعني هناك مرفوعة وهني نازلة، عاملة سلوب. لا انت ما تحتاج النجمة، تحتاج هذه يو بالانس ات اونلي. بأي حال لازم نخلص نركبها مثل ما هي. بس نشتغل على ابجريد. اوكي لازم شغلك انت تداريه بنفسك وتبذل فيه، وهذه امانه في عنقنا كلنا جميعا في المتحده للتنميه، ويجب ان نكون على قد المسؤوليه، وان شاء الله على هذا المنوال الكل ان شاء الله راح ينجح. احنا كده الاجزاء اللي خلصنا في الساعه، ركبنا ال4 جوانب وركبنا الدرام اللي فوق امبارح. تم استخدام أنقى أنواع الكريستال في العالم، والذي يتميز بأعلى نسبة انعكاس وشفافية، لذلك تتطلب مهمة تركيبه الكثير من الدقة والتركيز والرقة في التعامل. تستغرق مدة تركيب كل ساعة من 5 إلى 7 أيام، حيث يبلغ ارتفاعها الإجمالي 5 أمتار بوزن أكثر من 3 أطنان لكل ساعة. السباق مع الزمن من أجل التجهيز للحظة، تلك اللحظة التي تلخص نتاج سنوات من العمل بإخلاص. قبل أسبوعين كانوا يقولون لي لا يمكن تخلص، يبي لها 3 شهور أو 4. قلت لهم خلاص أسبوعين هي أسبوعين وبتشوفون خلصوها الشباب خلال أسبوعين. إنها لحظة تقييم لكل جزئية وتفصيلة، تقييم لمجهود زراعة مساحات خضراء تشكل 40% من المساحة الكلية للجزيرة. كل النباتات في الممشى هي نباتات استوائية، عندنا أكثر من 12 نوع نبات استوائي بعدد 13,000 وأكثر من هذه النباتات. لحظة تقييم لأكثر من 10 أطنان كريستال شكلت تحفاً فنية فريدة، تمثلت في 170 لوحة كريستالية تحكي قصصاً خيالية حالمة. بدينا الحمد لله تسليم الوحدات السكنيه من يوم الاحد، واحنا ماشيين في هالبروسيس الحين عن تقريبا عندنا 10 وحدات تسليم كل يوم. احدث مشروع في قطر ووجهه سياحيه راح تضاف الى البلاد. تقييم لخطة ترشيد في استهلاك الطاقة وتقليل الانبعاثات الكربونية من خلال النظام الذكي للتحكم بالكهرباء والإنارة. عندنا الشاشات الذكية، الإضاءة الذكية، عندنا التبريد الذكي، وعندنا الواي فاي، وكل الأمور هذه كلها مربوطة من خلال غرفة مركزية موجودة في اللؤلؤة أو في منطقة جيوان. إنها اللحظة المرتقبة، لحظة الوصول إلى الهدف، هدف العمل على رؤية مستدامة تواكب التوجه التنموي
للدولة. هدف خلق بيئة اقتصادية جاذبة للاستثمارات. هدف توفير الرفاهية والعيش الكريم للمجتمع. هدف تحقيق أسعد اللحظات لأجيال المستقبل. هذه هي رؤيتنا في الشركة المتحدة للتنمية. شيء حلو، شيء نفتخر فيه، شيء يطلع من قطر يقدم للعالم. أن دائما قطر ولله الحمد فيها شيء متميز، قدرنا نسجل علامة فارقة وخطوة جديدة من نجاح إلى آخر. فهذا إن شاء الله شيء يحسب ويحتسب لقطر، لأنه شيء نفتخر فيه الصراحة. حتى تصوره من الخارج أو شيء يقول لك شوف قطر شو تسوي، دائما قطر سباقة، دائما قطر تقدم الأفضل. إن شاء الله هذا يعني جزء من المشاريع اللي أيضا الوزارات والهيئات الحكومية أيضا تقدمها والشركات التجارية، إن دائما نحاول ننافس بعضنا لتقديم شيء أفضل.